ليه دكتور متخصص في جراحات الشخير وكمان مكان ومركز متخصص لجراحات الشخير؟ كتير جدا بتسأل السؤال ده. يا دكتور انت يعني محتاجين دكتور متخصص للشخير وكمان مكان مجهز ومتخصص لجراحات الشخير؟ طبعا، نظرا للمشاكل الكبيرة واللي ابتدت في السنين الأخرانية تظهر، موضوع الشخير وتوقف النفس من المشاكل العالمية، مش المشاكل بس اللي احنا بنحس بيها، لا، ده بقى موضوع مهم جدا. ليه مشاكل صحية على القلب والضغط والسكر وكمان على الضغط، وليه مشاكل أسرية، بيعمل مشاكل طبعا زوجية، بيعمل ضعف جنسي، بيعمل طلاق، بيعمل مشاكل بين الأولاد وأبهاتهم، بيعمل مشاكل ما بين الأب نفسه في شغله، يبقى مشاكل في العمل، بينام جوه الشغل، بيروح نايم، بينام طول النهار. كتير جدا من الناس للأسف بيحصل ان هي بتترفد من شغلها عشان ما بتؤديش بالطريقة المناسبة. بيعمل مشاكل في المرور، حوادث، بيعمل مشاكل البنات، ريحه كريهه وشخير. البنت قبل ما تتجوز بتبقى عايزه توصل لاعلى درجه من درجات زي ما بيقولوا الجمال، وعدم صوت اثناء النوم، وريحه بقها ما تبقاش فيها مشاكل. الكلام ده مهم جدا. عشان كده كان لازم الشخير يكون من الاهميه ان العالم كله النهارده ادرك خطورته. عشان كده السؤال، هل محتاج الدكتور متخصص؟ ما كفايه دكتور انف واذن وهو القصه تبقى سهله. لا، المشكله طبعا ان سبب الشخير عاده هو سد في مجرى التنفس من اول الانف لغايه الحنجره. المشكله بقى ان السده دي بتحصل عاده واكتر اوقات بتحصل في منطقه الحلق. منطقه الحلق دي منطقه رخوه. رخوه يعني ايه؟ يعني منطقه لينه، والمنطقه اللينه دي هي المشكله الاساسيه بتحصل فيها. عشان كده اي خطأ في المشكلة دي في العملية بتحصل كارثة نتيجة وجود تليفات والتصاقات في المنطقة دي، بتبقى مشكلة كبيرة جدا. عشان كده الدكتور المتخصص لازم يبقى فيه دكتور متخصص عشان يشخص مكان السدة مظبوط. وعشان كمان نشخص مكان السدة لازم تبقى فيه فحوصات الشخير كتير جدا. ها، مش حلقتنا نقول فحوصات الشخير، لكن حلقتنا نقول أهمية هذه الفحوصات. زي إيه؟ بنعمل منظار لمجرى التنفس. المنظار ده ممكن بيتعمل والعيان صاحي، ممكن يتعمل والعيان نايم، ويتعمل كمان والعيان نايم على جنب منه. بيتعمل كمان إيه؟ بيتعمل دراسة نوم عشان نشخص الشخير. كمان جراحات الشخير ما هياش نمطيه. يعني ايه نمطيه؟ يعني ما فيش حاجه اسمها انا عايز اعمل عمليه شخير ومعروف عمليه الشخير بيتعمل فيها ايه. ده عمليات الشخير دي مجموعه كبيره من العمليات، 20 30 عمليه. احنا كل حاله بنختار منها المناسب اللي العيان عنده سده فيها، وبنبتدي ان احنا نتعامل مع كل جزء من السده دي عشان المجرى التنفس بتاعه يفتح ويبقى الموضوع سهل. عشان كده خبرات الشخير، الخبرات في جراحات الشخير صعبة جدا ومحتاجة خبرات طويلة، عمليات كتيرة عشان الواحد يقدر يصل لمرحلة تشخيص وإجراء عمليات الشخير. يبقى كده عرفنا أهمية الدكتور والاستشاري المتخصص في جراحة الشخير. طيب، ما نعمل العملية في أي مكان، نعملها في أي مستشفى مجهزة، وكل مستشفياتنا على قدر عالي جدا من الأجهزة. لكن هي المشكلة إن إحنا في جراحات الشخير عندنا بنحتاج أجهزة مخصصة ممكن ما تبقاش موجودة في المستشفيات. زي إيه؟ زي مثلا المناظير. مناظير اللي هي الالياف الضوئيه بسيستم كامل للمناظير، دي حاجه. زي الكوبليشن للاسف من الاجهزه الدقيقه جدا، وطبعا تواجده مش هنقول ان هو مش موجود في المستشفيات عاده، لكن هو بيبقى موجود في الاماكن المخصصه لجراحات الشخير. كم مكان مجهز لجراحات الشخير يبقى موجود فيه جهاز غالي زي جهاز الكوبليشن. جهاز الراديو فريكونسي او التردد الحراري من الاجهزه اللي لا غنى عنها في اوضه عمليات جراحات الشخير، نظرا ان احنا بنحتاجه في حاجات مخصوصه اثناء عمليه. يعني ممكن عمليه شخير واحده بنحتاج فيها نستخدم فيها مناظير، نستخدم فيها الكوبليشن، نستخدم فيها الراديو فريكونسي.
كل الحاجات واكتر من كده كمان، لكن انا بتكلم على الحاجات المتخصصه جدا. غير كده المكان المخصص لجراحات الشخير لازم يبقى فيه تخدير على اعلى مستوى. التخدير على اعلى مستوى سواء كان اجهزه اللي احنا بنسميها الفيديو لارنجوسكوبي، اللي هو الفيديو اللي بندخل بيه الانبوبه الحنجريه لعيانين كتير جدا، بيبقى من الصعوبه ان احنا ندخلها بالطريقه العاديه، زائد طبيب دكتور تخدير متخصص للحالات بتاعه الشخير. قلنا اجهزه، قلنا تخدير. طيب عشان كده نصيحتي الحقيقه لكل مريض عايز يعمل عمليه شخير، لازم يبحث ويدور كويس قوي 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 عن الطبيب المتخصص في جراحات الشخير والمكان المجهز لعمل عمليات الشخير. يا رب يكون موضوعنا افادكم النهارده، ودايما زي ما بنقول اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.